سيداتي السلام عليكم الاخوان، لاباس عليكم بخير هانيين كي بقيتو. فوالا لي ماتش ديال ليغ دي شامبيون ديال ابطال اوروبا سالاو بجوج بيهم. كان ماتش ما بين ريال مدريد و مانشستر سيتي. مالوغوزمون الريال خسرت هذا الماتش بجوج لواحد. واخا في واحد الوقت كنا تنقولوا الريال كتقدر تاهل لان كانت تعادلات واحد لواحد، وتقدر كانت تقدر تاهل كون كتربح ماركات البيت الثاني وتربح جوج لواحد، ولكن العكس هو اللي كان في هذا الماتش هذا. والخطا بطبيعه الحال اللي الناس اللي تفرجوا في الماتش هو ديال فاران حقيقه قتل الماتش، قتل ريال مدريد واحد بوحدو، قتل ريال مدريد يعني كسرها لان دار جوج اخطاء كبار بزاف. حنا كنا خايفين حيت عارفين كنا سيرجيو راموس انه غايب في هذا الماتش هذا، كنا سحبنا غادي يكون مشكل مع ادر ميليتاو. فينالمون وقع العكس، فاران اللي حنا عارفين انه مدافع صلب وصحيح وتيجري مزيان سريع، صدق هو اللي دار اخطاء كبيره وفظيعه اللي تماركاو منا جوج بيوتا ديال سيتي. بريمير ميطون دار خطا في الديبي ديال لا ميطون، وخا هكذاك الريال رجعت في الماتش واحد لواحد، والريال لعبات مزيان في البريمير ميطون وكانت تحاول تمارك البيت الثاني باش تقدر تقلب على البينالتيات والبرولونغاسيون. ولكن في الشوط الثاني سيتي حاولت افيك غوارديولا اللي دار تكتيك زوينه، خلى ان سيتي بوسيدي الكره اكثر، ولكن خطا ديال فاران هو اللي قتل الماتش في الحقيقه، لان ريال مدريد كتلعب على الكونتر اتاك وكانت باغا ديما تماركي البيت الثاني، ولكن فاران قتل الماتش لان سيتي ما ماركاتش البيت الثاني غراس ستيرلينغ. صافي اللي ماركا جوج بيوتا صافي قتلت الماتش. ومالوغوزمون ريال مدريد خسرات هارد لك المدريد. ودابا غادي يكتفيو بلا ليغا اسبانيول اللي ربحوها وسوبر كوب الاسبان، ربحوا كلشي في اسبانيا، ولكن كاس ابطال اوروبا ماشي ديال هذا العام، ان شاء الله العام الجاي بوكو با اون فيغا بيان. ان توكا سي موفي بور لي فان ديال مدريد. بالنسبه لي فان ديال لا جوفونتوس دو توران، مالوغوزمون لا جوف خسرات، ماشي خسرات، هي الحقيقه ربحات الماتش ديال ليون بجوج لواحد. هنيئا للفرنسي ليوني، ولكن انا كمحب لا جوفونتوس فينالمون لا جوفونتوس تقتلت وخا ربحات بجوج لواحد، وجوج بيوت لرونالدو، هدف بينالتي وهدف الثاني رائع بضربه اون فيت تسديده بالقدم اليسرى. ولكن ما تيكتفيش، لان البينالتي اللي ماركا ديباي في الاول في الديبي ديال الماتش بالبانينكا خلى انه يكفي اليوم انها تاهل جوج واحد، لان كانت اليوم ربحت في ماتش الي بواحد زيرو، وكانت لا جوفونتوس خصها تماركي البيت الثالث 3-1 باش تقدر تاهل. اذا هذا النهار خسرنا جوج لي غون كلوب في العالم، يعني جوفونتوس احسن كلوب في ايطاليا اللي دا الشامبيونات الطاليان، وخسرنا مدريد اللي دات ليغا اسبانيول. دونك سي بيزار، الفوت سي بيزار، يعني ما نقدرش نفهم الكره القدم. وشويه تاهلت الاولمبيك لوني ومانشستر سيتي. مهم بالنسبه للناس اللي شافوا الاوروبا ليغ، الانتر ميلان ربحت خطافي الاسبانيوليه بجوج زيرو. دونك الانتر ميلان تاهلت الكارت دو فينال. سيفيا ديال النصيري وبونو قصاو اولمبياكوس ديال قصاو اسمح لي لايس روما بجوج زيرو. وولفرهامبتون قصات اولمبياكوس ديال العربي، وولفرهامبتون ديال السايس هي اللي تاهلت الكارت دو فينال حتى هي اللي تلعب ضد سيفيا. واذا باقي فرقه وحده اسبانيوليه هي سيفيا، وفرقه ايطاليه هي انتر ميلان، وفرقه انجليزيه مانشستر يونايتد اللي تاهلت حتى هي. المهم بالنسبه للبطوله المغربيه كلشي شاف ان البارح الوداد البيضاوي خسر بجوج لواحد مع بركان. الوداد بان بواحد الصفه اللي شويه ضعيفه، بحال اللي كانوا لعابه مرهقين ماشي واجدين بدنيا، وتا غاريدو ما دارش شي فرقه اللي زوينه. وكاين سورتو الطرد ديال جبران، يعني جبران في الدقيقه 30 هي اللي خلات ان الماتش يتقلب، والوداد خسرت هذا الماتش بجوج لواحد. ولكن ما نساوش ان بركان لعبات الماتش مزيان بزاف، ويعني تستحق في الحقيقه الفوز ديالها. الماتش اللي قبل منه كان ديال الرجاء اللي تعادلت فيه مع مغربي تطواني ب 0-0، خلى ان الرجاء ولات هي الثانيه في البطوله ب 36 نقطه، ودابا بركان حتى هي عندها 36 نقطه هي الثانيه كذلك، والوداد اللي هي الاولى ب 37 نقطه. ولكن الرجاء باقي لها ماتش اون روتار غادي تلعبوا مع اسفي نهار السبت، يعني غدا ان شاء الله. اللي ربحت الرجاء تقدر تولي هي الاولى في البطوله، واللي ما ربحاتش تقدر تتعادل مع الوداد ولا تبقى الثانيه. المهم نخليكم في
الحلقه الجايه اللي غادي نتكلم على لا ليغ دي شامبيون، حيت غدا ان شاء الله كاين البارسا مع نابولي وبايرن مع تشيلسي والرجاء مع اسفي مع 7 ديال العشيه بتوقيت فرنسي ولا 6 العشيه بتوقيت المغربي. ما تنساوش تابوناو، لايكيو، ضغطوا على زر الجرس، لايكيو تابوناو، ونقول لكم الى القريب، الى اللقاء، السلام عليكم.